بعد إعلان ريلمي عن سلسلة البي الجديدة وطرحها في الأسواق بموبايلين الريلمي بي 1 5G، وده اللي هتكلم عنه في الفيديو إن شاء الله، والريلمي بي 1 برو اللي اتكلمت عنه في فيديو قبل كده. لو حابين تاخدوا فكرة اللينك في خانة الوصف. المهم يا أصدقائي، هنعرف في الفيديو ده إن شاء الله كل مواصفات ومميزات وعيوب وفتح علبة وسعر ريلمي بي 1 5G. بس الأول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. اهلا بيكم من جديد في عالم الموبايلات. هبدأ معاكم اولا بالمواصفات العادية للريلمي بي 1 5G، والبداية مع التصميم. الموبايل يا اصدقائي مصنوع من خامات بلاستيكية سواء الظهر او الاطار الجانبي، والكاميرات بتيجي في منتصف ظهر الموبايل على شكل دائري زي ما هو واضح قدام حضراتكم، والواجهة طبعا مصنوعة من الازاز، والموبايل مقاوم لرذاذ الماء والغبار بشهادة IP54. أما أبعاد الموبايل، الطول 163 مللي والعرض 75.5 مللي، أما سمك الموبايل 8 مللي والوزن 188 جرام. طبعا الموبايل بيدعم شريحتين اتصال 4G و 5G ومش بيدعم تركيب كارت ميموري، والموبايل بيدعم تقنية NFC في بعض الأسواق أو بعض الدول، وبيدعم خاصية أوتو جي لنقل الملفات عن طريق فلاشة خارجية من خلال منفذ الشحن، والموبايل بيدعم بصمة الإصبع مدمجة في الشاشة، وبيدعم بصمة الوجه أو خاصية التعرف على الوجه فيس أنلوك، والموبايل بيدعم مدخل سماعات الأذن، وبيدعم سماعات الستيريو علشان تجربة الصوت تكون قوية، وبيدعم مستشعرات التسارع والتقارب والبوصلة والجيروسكوب، وبيدعم محرر الصور والفيديو المستندات، تقدر تعدل على الصور والفيديوهات من خلال معرض الصور، وبيدعم تشغيل الصوت والفيديو بأكتر من صيغة. أما نظام تشغيل ريلمي بي 1 5G أندرويد 14 مع واجهة ريلمي يو اي 5.0، والموبايل هينزل له تحديثات لمدة 4 سنوات سواء تحديثات نظام أو تحديثات أمان. أما ألوان الموبايل الأحمر والأخضر زي ما هو واضح قدام حضراتكم. دي المواصفات العادية اللي موجودة في ريلمي بي 1 5G. نيجي بقى للمواصفات الرئيسية واللي من خلالها بتقرر هتشتري الموبايل وبتحكم على الأداء. والبداية مع البطارية، واللي بتكون قوية بسعة 5000 ملي أمبير مع شاحن سريع 45 واط هيشحن 50% في 27 دقيقة، ومنفذ الشحن تايب سي. البطارية قوية وهتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات طوال اليوم، سواء كنت بتلعب على الموبايل او بتستخدمه في الانترنت او مشاهدة الفيديوهات او في اي استخدام انت عايزه، وهيساعد في اداء البطارية الكويس. دقة تصنيع المعالج الموفرة للطاقة 6 نانومتر. نيجي بقى لمساحة تخزين ريلمي بي 1 5G. الموبايل بأكتر من إصدار. الإصدار الأول رام 6 جيجا مع ذاكرة تخزين 128 جيجا بايت، والإصدار الثاني رام 8 جيجا مع ذاكرة تخزين 256 جيجا بايت، والرامات بتزيد تلقائيا للضعف من خلال السوفت وير. والموبايل زي ما قلت لكم مش بيدعم تركيب كارت ميموري. اما عن اداء الريلمي بي 1 5G، المعالج ظروفه قوي ولا ضعيف؟ خلينا كده نشوف. المعالج يا اصدقائي بيجي من شركة ميديا تك ديمينستي 7050 5G ثمان النواة بدقة تصنيع 6 نانومتر. المعالج هيكون موفر في الطاقة. اما المعالج الرسومي مالي جي 68، المعالج هيقدم اداء سريع وقوي في كل الاستخدامات، خاصة في الالعاب التقيلة زي بابجي وكول اوف ديوتي او العاب الرسومات العالية بشكل عام، وكمان بيقدم اداء كويس بالنسبة للاستخدامات العادية زي الانترنت او مشاهدة الفيديوهات او الصور. والحقيقة الديمينستي 7050 اثبت كفاءته في اكتر من موبايل. نيجي بقى لشاشة الريلمي بي 1 5G، واللي بتكون من نوع الاموليد بحجم 6.6 بوصة بجودة الفول اتش دي بلس بدقة 1080 بكسل في 2400 بكسل مع معدل تحديث 120 هرتز. هيفرق في سرعة الاستجابة للشاشة خاصة في الألعاب التقيلة، وكثافة بكسلات 395 بكسل لكل بوصة، ومعدل السطوع 1200 شمع علشان الشاشة تكون فائقة الوضوح في ضوء النهار وتحت أشعة الشمس. والشاشة بيجي عليها طبقة حماية وبتدعم الوضع الليلي ووضع حماية العين. الشاشة بالأرقام وعمليا صديقي العزيز هتقدم أداء رائع وسريع في كل الاستخدامات، سواء في الانترنت او مشاهده الفيديوهات او الصور، او حتى في الاستخدامات التقيله او الالعاب التقيله زي بابجي او كول اوف ديوتي او فري فاير. الشاشه بتقدم اداء سريع وقوي، ما فيهاش تهنيج ولا فيها لاج، وكمان الوانها متناسقه جدا، ومعدل السطوع جيد خاصه في ضوء النهار وتحت اشعه الشمس. الشاشه قويه لانها من نوع الاموليد بجوده عاليه مع معدل تحديث 120 هرتز، فكل ده بيفرق في سرعه الشاشه بشكل كبير. اما عن كاميرات الريلمي بي 1 5G، اولا الكاميرا الاماميه واللي بتكون بدقه 16 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.5، وبتدعم ال HDR والبانوراما، وتصوير الفيديوهات بجوده الفول اتش دي بدقه 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 اطار في الثانيه.
الكاميرا الأمامية أو كاميرا السيلفي هتقدم أداء جيد جدا من حيث الجودة والألوان، هتاخد صورة رايقة وواضحة ما فيهاش أي مشاكل. أما الكاميرات الخلفية في الموبايل بتكون ثنائية مع فلاش ليد. الكاميرا الأولى والأساسية بدقة 50 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.8، والكاميرا التانية بدقة 2 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.4 للعزل والبورتريه. طبعا الكاميرات الخلفية بتدعم أوضاع ال HDR والبانوراما والتصوير الليلي والتصوير البطيء والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي والتركيز التلقائي، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة الفول اتش دي بدقة 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 إطار في الثانية. الكاميرات الخلفية من أهم مميزات الموبايل، وهتقدم أداء رائع جدا من حيث الجودة والألوان، هتاخد صورة على الرايق، ولكن يعيبها إنها مش بتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K، وده أمر عادي بالنسبة لفئة الموبايل السعرية. تعالوا بقى مع بعض نعرف محتويات علبة الريلمي بي 1 5G. بيكون موجود في العلبة الموبايل وعليه سكرينة من الشركة، وموجود راس الشاحن بقود 45 واط وكابل يو اس بي تايب سي والجراب لحماية الموبايل ودبوس معدني لاستخراج شرائح الاتصال ودليل البدء السريع او كتيب التعليمات وشهادة الضمان. مش بيكون موجود في العلبة سماعات الأذن، وده أمر عادي بالنسبة للريلمي. نيجي بقى للعيوب والمميزات. لازم تعرف يا صديقي العزيز إن مفيش أي موبايل خالي من العيوب، ولا موبايل كله مميزات. أي موبايل فيه عيوب وفيه مميزات. هبدأ أولا بالعيوب. من عيوب الريلمي بي 1 5G لا يدعم تركيب كارت ميموري، والعيب التاني لا يدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 4K، والعيب الثالث والأخير التصميم قديم شوية وهو نفس تصميم الريلمي 11 مع اختلاف المواصفات. دي العيوب. نيجي بقى للمميزات. من مميزات الريلمي بي 1 5G البطارية قوية، هتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات لأنها بسعة 5000 ملي أمبير مع شاحن سريع بقود 45 واط. والميزة التانية في الموبايل الشاشة أموليد بجودة عالية، هتقدم أداء رائع في كل الاستخدامات خاصة في الألعاب التقيلة، وكمان ألوانها متناسقة جدا. أما الميزة التالتة في الموبايل المعالج بيقدم أداء رائع وقوي في كل الاستخدامات خاصة في الألعاب التقيلة. والميزة الرابعة في الريلمي بي 1 5G الكاميرات الخلفية بتقدم أداء رائع جدا من حيث الجودة والألوان، هتاخد صورة رايقة واضحة وألوانها متناسقة جدا. أما الميزة الخامسة في الموبايل بيجي بأحدث نظام تشغيل أندرويد 14 مع واجهة ريلمي يو اي 5.0، وهتاخد تحديثات لمدة 4 سنوات سواء تحديثات امان او تحديثات نظام. دي العيوب والمميزات في الموبايل. نيجي بقى لاخر حاجه ودي اللي هنهي بيها الفيديو، وهي سعر ريلمي بي 1 5G. هقول السعر العالمي للموبايل وفي بعض البلدان العربية، السعر المتوقع في بعض البلدان العربية. أولا سعر نسخة الرام 6 جيجا مع ذاكرة تخزين 128 جيجا بايت بحوالي 190 دولار أمريكي، يعني بالمصري 9299 جنيه، والسعر في مصر ممكن يختلف بسبب الأزمة الاقتصادية. أما السعر بالسعودي 719 ريال، والسعر بالإماراتي 699 درهم، والسعر بالدرهم المغربي 2027، والسعر في ليبيا 1062 دينار، وفي الجزائر 39843 دينار. أما سعر الموبايل بالعراقي 248189 دينار، والسعر في الأردن 135 دينار. واخيرا سعر الموبايل في فلسطين الحبيبه 930 شيكل. ده سعر نسخه الرام 6 جيجا مع ذاكره تخزين 128 جيجا بايت. نيجي بقى لسعر نسخه الرام 8 جيجا مع ذاكره تخزين 256 جيجا بايت بحوالي 230 دولار امريكي. ده سعر الموبايل بالدولار الامريكي والسعر المتوقع في بعض البلدان العربيه. لازم تعرفوا اصدقائي الاعزاء ان السعر قد يختلف بزياده او نقصان على حسب الدوله او على حسب الاسواق. كل دوله وليها ظروفها الاقتصاديه. وبس كده. يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت افيدكم بشكل كبير. لو عجبكم الفيديو ما تبخلوش على اخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على يوتيوب. اما لو بتشوفوا الفيديو من على الفيسبوك، لايك للفيديو ومتابعه للصفحه. في النهايه ما تنسوش تصلوا على النبي. اشوفكم على خير في فيديوهات جديده ان شاء الله. سلام.